نجيبو الدجاج وصافي ونطيبوا، راه باقي الحال يلاه ل 11 ونتعاونوا عليه. داكشي اللي داروا، مشاو كيجريو جابوا الدجاج. مشيت لبست انا بيجامتي، جيت كفطت حتى انا كنغسل الدجاج، وجريه ما تجري ولوحيه ما لوح ودير هادي وقطع البصله وقطع وقطع. الطنص بداك الدجاج، طاب داك الدجاج، نفست الصعداء. هادشي راه انا عروسه او مني حليت عيني في ديك البيت ولا ديك الكويوه وانا نشرب الخلاعي. جاو عائلتي، لبست قفطاني ودرت روايحي وكحاحلي وعكاكري وجالسه كنتسناهم. انا عارفاهم باللي راه كيكبروا بيا. وجاو الطوموبيلات، كاين لك غير الكادويات، اش منك يا طبصيل، واش منك يا مواعن، واش منك يا برارد، والحوايج والمانطات والكوفرليات. وجابوا لي حوايجي اللي خليت انا اصلا تما. قلت لكم انا راس مالي هو الصبابط والسكن المدرحين والماكياج، وفين ما شفت شي حاجة في الانستغرام نكومونديها. جابوا لي داكشي كامل وهما بقاو غير حالين في فمهم ومقروصين. وخوالاتي تبارك الله مطاورات، الحاجة اللي خايفين عليها اللي داكشي داك ال cadeau راه كيجيبوا لي البيت حدا راسي. والحوايج الاخرين اللي يعني بحال البرارد وداكشي والحلاوي، جابوا 14 بلاطو ديال الحلوة مخلطه ما بين ال sablé prestige وما بين الحلوة ديال اللوز. هذوك حطوهم في ديك الكوزينة. واخا مازال هي راه ماشي نقول لكم ما مفينياش زعما فيها البريك وهذه، لا غير ما فيهاش البلاكارات وهذه. ستفوا دوك البلاطويات في داك البوطاجيرات، حطوا داك الخير، نتوما مالين الخير، دخلوا ليا دوك الكادويات. داكشي اللي قلت لكم ما غاديش يهزوا البيت حطوه في البيت الاخر. وهبطنا كلينا داك الغدا ولا العشاء شنو سميتو، حيت تقريبا مع شي 6:30 ولا 7 د العشية. ايوا ضحك نشاط، واللي مقروص راه مقروص، اللي فرحان راه فرحان. داز داك قولي تقريبا ما مشاو حتى لديك 11:30 12 ديال الليل، مشاو في حالهم وجلست انا. الغد ليه في الصباح نعسنا ديك الليلة تقريبا مع ديك 9:30، كنسمع الباب كيدق دق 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 دق. نوض لبس peignoir ي حوايجي، حليت ليها لقيت وحده من خواتاتو. قالت لي فاطمة الزهراء عافاك بغينا الحلوة. قلت لها شنو الحلوة؟ قالت لي الحلوة اللي نحطوا للضياف، الحلوة اللي جات. قالت لي راه تبارك الله الناس الداخل والخارج. قلت لها انا ما دخلتش كاع الحلوة لهنايا، هي الحلوة في الكوزينة، الا ما شتيهاش زيدي نوريها لك. مشيت البنات للكوزينه، حليت الباب وهما يخرجوا عيني بحال طوم ملي كيخرجوا عيني تحطوا في الارض. قلت لها الحلوة كانت هنايا، البلاطويات فين مشاو؟ واحد البلاطو لقيناه كله منتوش بحال كلاو الهوايش، واش الدراري الصغار ما عرفت شكون اللي كيخشي يديه ويضمش فيه. قلت لها راه 14 بلاطو اللي جا، فينا هما؟ وقالت لك فينا هما؟ نسولك انت اختي كيفاش فينا هما؟ فين غادي تمشي الحلوة؟ قلت لها كيفاش فين غتمشي الحلوة؟ واش انا غادي ندخل 14 بلاطو؟ قلت ليها ندخلهم لبيت النعاس قد عوينه المشه، راه حتى الا بغيت ندخلهم راه ما غاديش يهزهم ليا. دخلي تشوفي بيت النعاس. لا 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 اختي، قالت لي لا لا ما نشوف لا بيت النعاس ولا بيت الكلاس. وهي كتهبط دد مع الدروج. قالت لهم راه الحلوة ما كايناش. ناض عاوتاني قال ما قال على الحلوة، قال ما قال، والحلوه طلعت والحلوه قضت، وفين مشات الحلوة؟ وشكون اللي هز الحلوة؟ فاق راجلي قلت له دي الحلوة انا راه ما هزيتهاش. ها هو البيت قلبو، ها تحت الناموسيه قلبها راه البالز، الا خشيت فيهم الحلوة راه غتولي بحال البونه، ما غاديش مازال تولي حلوة. وكرشي الا بغيتو تقولوا كليت 14 بلاطو د الحلوة راه خصني normalement نبات في les urgences. 14 بلاطو فين غادي يمشي؟ مشاو يا البنات سرقوا دوك الحلاوي وناض عليهم الصداع. واش شي وحده منهم دخلاتهم لبيتها وسورتت عليهم، الله اعلم ما تقلد. لبست عاوتاني حوايجي ودرت زيفي وهبطت مع دوك الدروج دق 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 دق، ولقيت عاوتاني الاجتماع علاش على الحلوة. ايوا وماشي مشكل، الحلوة الحمد لله راه كاينه في ال pâtisserie ات، نمشيو نجيبو ال pâtisserie. تمشي محمد تجيب لينا الحلوة من ال pâtisserie. كيشوفوا فيا ويطلعوا ويهبطوا، زعما راه انا اللي اش درت الحلوة الله اعلم. طلعت انا مفقوصه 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 مفقوصه. قال لي راجلي ماشي مشكل، غنمشيو نجيبو الحلوة من ال pâtisserie. جابوا الحلوة حطوها للناس وكل شي كيصدف شي، زعما انا راه عروسه جديدة، خليوني غير تنبرد تنسخن بلاصتي، خليوني بعدا غير تدوز شهر تيدوز السيمانة. هادشي انا اللي كنسمع في القصص، كنسمع انا كيدوز شهر، انا واه انا كاع هادشي سخون لهاد الدرجة ما تدوز حتى 15 يوم. بداو البنات الايام كيدوزو. السيمانة الاولى الدار مطرطقه، هو اصلا ثلاثة ديال خواتاتو اللي مجوجات، اللي قلت لكم الصغيرة فيهم عندها 45 عام في نفس المدينه، وكاينين جوج في واحد المدن وحدين اخرين بعاد، ماشي بعاد كاع بزاف. هادوك ثلاثة دائما كاينين لا هما لا ولادهم، ديما يقدروا يتغداو معاك، يقدروا يتعشاو معاك، يقدروا. والدار انا اللي هزاها، ديك انك عندك appartement بوحدك، وعندك appartement غير كتحطي فيها راسك كتنعسي في داك البيت. اما هي كتجمعي، تقادي، تسيقي، طيبي، صايبي الملاوي، حطي هادي، هزي هادي. كنقول انا ماشي مشكل، راجلي درويش وهذا الشيء اللي كتب الله عليا، ما عندي ما ندير. حتى انا ما غاديش نكون بنت الكلاب حاشاكم، نقول لهم لا راه ما قاداش ندير، عجوزتي ماشي هي اللي غادي طيب، ايوا شيخي ماشي هو اللي غيطيب، لوسي وراجلي، يعني انا هي المراة ديال الدار. ودرت اكثر من جهدي، ولو تغلبت ولو قوت البشر ولو قوت الداخل والخارج، كنقول ماشي مشكل. انا اصلا معروفة انني كندافع على راسي، وحنا ملي كنكونوا في المغرب كتدافع على راسك يقول لك شمطه شريرة، ما يعني الا مشيت جبت صداع حتى الناس اللي قرابين ليا مثلا الجيران ولا هادي، راه اصلا هي الله يستر لسانها ماضي، هذاك الشيء علاش ما غاديش تطول في الزواج. وانا بصح كندافع على راسي، واللي تجاوز معايا الخطوط الحمراء كنرجعو. وكل مرة ملي كنكونوا كناكلوا ولا مجمعين كيقولوا لي ديك الهضرة ديال حنا في العوايد ديالنا، يعني ملي كتبغي تمشي ديري الزيارة الاولى للعائلة ديالك، الام ديالك اللي هي راهي في القبر الله يرحمها ويوسع عليها، زعما الا بغيت نمشي لعند قبايلي انا ولا عند عائلتي النهار الاول خاصك ضروري تمشي معاك العكوزه. هاد الهضرة ديما كتعاود كتعاود كتعاود. كنقول انا ماشي مشكل، غادي نديها تبارك الله عطا الله الخير الحمد لله، باش تقنطني ما تقنطني حتى شي حاجة. النهار اللي غادي نمشي غادي نديها معايا. وهو كيجي سبحان الله العظيم واحد الظرف، راجلي كان عنده واحد الغرض بغى يقضيه في المدينة ديالتي، يعني فاش تولدت وفاش كبرت وفاش كاينه عائلتي. قلت لكم اصلا المدن راه قراب، وقال لي يلاه نديك معايا مناني تفوجي وتدوري وديك الساعات نرجعوا نقضي الغرض. قلت له صافي مزيان، لبست حوايجي، قلت لهم راه غادي نخرجوا، ما قلناش لهم حنا فين غادي نمشيو. خرجت مع راجلي قضينا الغرض، وسبحان الله العظيم كتعيط لي وحده من خالاتي، الو كي دايرة لاباس عليك بخير هادي، ايوا فين راكي اش كديري؟ قلت لها راه انا كاينه مع عبد المجيد نيت في المدينة يعني. قلت لي ودوزي دوزي دوزي تشربوا غير قهوة وهاد. قلت لها لا راه ما غاديش، راه مزروبين وهادي، وراه غير جيت معاه غادي نقضي الغرض. والله قالت دوزي ليا، شوف غادي تجي حتى لهنايا واخا هما المدن صغار قراب، دوزو دوزو تشربوا هذا ونشوف راني توحشتها. وديك الساعات قال لها صافي، مشينا شربنا معاه كاس ديال القهوة وحنا كندردبوا مع الدروج. جينا دخلنا للدار عند العجوزة، وطبعا ما يمكنش تلقاي العجوزة بوحدها، ضروري تلقاي شي وحده من بناتها ولا جوج. دخلنا ايوا فوجتو، مشيتو درتو. انا على نياتي قلت لها ويلا خالتي اش مفوجنا، راه غير قضيت الغرض مع فلان كان عنده هادي وهادي، وسبحان الله العظيم عيطات ليا خالتي ومشينا شربنا عندهم. مشينا شربنا عندهم، مشيتي لداركم، ديتها لدارهم، مشيتو لدارهم. ايوا وناضت اختو، لا واش هاد الحقره درتو لمي، الله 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 واش درتو لمي، وعلاش وكذبتي، ومني بغيتي تمشي عند عائلتك علاش زعما الا مشات معاك امي غتاكل لك الحيوط، واش هادشي درتي عبد المجيد وانت عارف. والعادة ديالنا، العادة ديالنا العروسة نهار اللي كتبغي تدخل لدار عائلتها من بعد الزواج ضروري تكون معايا العجوزة، وغتوقع لينا شي حاجة وغطري شي حاجة وناري على حقره، وناض الصداع والروينه والصداع. وانا عارفه انني نهار الاول اللي غادي نمشي خاصني ندي معايا العجوزة، ولكن راه ما مشيتش. كنقول لها راه انا مشيت غير عند خالتي فلانه، راه هذيك خالتي راه ماشي هي الدار جداتي اصلا فين كبرت وهادي وهادي. لا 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 لا, لا. كتكذبي. ملي بغيتي تمشي عند قبايلك وعند عائلتك كون قلتيها، ما تكذبيش على امي، ما ديريش امي بحال شي طفل صغير، ما ديريش لامي. ايوا وتنكد عليا عاوتاني داك النهار. طلعت لبيتي بكيت حتى شبعت مسحت صافي هبطت. بداو عاوتاني الايام كيدوزو. هضرت مع عكوزتي قلت لها خالتي راه ماشي انا، لا راه ماشي مشكل، قالت لي راه غير هي صعيبة وعزيزه عليها امها، زعما راه درت انا شي غلط. قلت لها خالتي راه انا هضرت مع جداتي ومع خالتي، راه خالتي هذيك اللي مشيت عندها راه ماشي خالتي اللي رباتني. واش فهمتي؟ يعني راه هضرت معاهم وقلت لهم راه ملي غادي نجي وزيدوني الا بغيت نمشي حتى انا الدخلة الاولى غادي يديروا لي الله يدخلني ان شاء الله فشي train ونتهنى منكم ومن ما يجي منكم. بديت البنات متيقنه لسعدي وميموني، راجلي درويش غيعمرها دار، كيبغيني كيعاملني مزيان، كيقول لي صبري غير على وجهي، ما عندي كي ندير، راكي عارفه هما خواتاتي الكبار ما نقدرش نخرج فيهم ولا. اما شيخي مسكين هو غير بحال شي قفيفه جالسة في الركنه، ما كيامر ما كينهي، ملي كتحطي ليه الماكلة كينوض ياكل وصافي. زمام المبادرة وزمام الامور شداهم العجوزة، وفي الاغلبية خواتاتو هما اللي كيقولوا شنو يديروا شنو ما يديروا، فين يمشيو فين ما يجيو، شنو غيشريو شنو ما غيشريش. دوزت البنات عام في الحرب، نهار ضحكه وعشرة باكية، الا كاع ما ناض صداع، يعني الصداع الباين ضروري ديك خشية الهضرة، وخواتاتو منكدين عليا في الصباح وفي العشية، كيساليو شغلهم الا ما عندها ما يدار وقنطت خاصها تجي تنكد عليا انا، وعلاش دارت فلانه، وعلاش نعست حتى لهاد الوقت، وشكون مازال اللي كينعس حتى لهاد الوقت، ولا غير هضرتي بالجهد ولا درتي شي حركة ولا ايوا وليتي كتفرعني، ايوا بان فيك التفرعين، ايوا كيسحب لك راسك غتحكمي في هاد الدار ولا. راه عبد المجيد، شتي عبد المجيد كتقول لي راه انا مسحت ليه كاكا ديالو، حاشاكم حاشا وجهكم، كاكا ديالو حتى البارح. كيسحب لك راسك انا غادي تخلعيني بعبد المجيد ولا عبد قدار؟ راه انا عبد المجيد ركبته ودرت ليه les couches ووكلته وشربته، كلهم داروا لعبد المجيد هاد الشيء، وحيت داروا لعبد المجيد هاد الشيء خاص فاطمة الزهراء تسكت وتسد القوشه ويقطعوا عليها وما تقولش اح. طيب نسيق نجفف، وانا ما مالفاش هاد الشيء، ما مالفاش نهز دار كلها بالبشر ديالها على ظهري، كنقول معليش. حملت البنات، بديت غادا كنكحز للقدام، ما كاينش اللي يحن فيك، لا انت لا حامله جلسي ولا انت متقله جلسي، لوحم نطحي راسك مع الحيط، ما عندهم غرض، خصك طيبي وتحطي. كندير بعض المرات الدرة اللوي على نيفي باش ما نشمش داكشي اللي كنطيب باش ما يتجبدش المشكل. جا الوقت الولادة ديالي، ولات جات خالتي وجاو خوالاتي وجداتي وفرحوا بيا وداروا لي داكشي اللي كيدار. رجعوا، دازت تقريبا واحد 3 ايام وهي كتجي عندي عكوزتي، ايوا بنيتي كي بقيتي، ايوا كي بقات التربية مزيان، ايوا المهم بنيتي بغيت غير نهضر معاك في واحد الموضوع. قلت لها يا خالتي، ايوا بنيتي حنا في العادة ديالنا راه السبوع راه كيديروه عائلة المراة، الا بغيتي زعما تعلمي خوالاتك وتعلمي جداتك، ولفت هي البلاطويات وولفت الزرود. قلت ليها وخالتي دابا جيتيني وهضرتي معايا بيني وبينك بلا ما تدخلوا البنات. قالت لي هي، قلت لها وتا انا غادي نقول لك واحد الهضرة. وبصح ديك الوقيته كانت تخطبات اختي الصغيرة، قلت لها انا راه غير يتيمة، راه ما عنديش با وما عنديش امي بنيتي عرفتي. وقال لك سبحان الله العظيم الدموع ديال اليتيم، وقال لك سبحان الله العظيم اليتيم، قال لك سيدنا رسول الله. قلت لها وخالتي انا راه حشمت نقول عاوتاني لخوالي يديروا لي عاوتاني السبوع، وهي كتقرص بحال عضاب وسكه وزراقت. ايوا واش غادي نقولوا للناس؟ واش غادي؟ قلت لها ها هو بوات هادشي اللي ولدت هو اللي غادي يدير السبوع. حنا في القواعد ديالنا حتى حنايا وفي العادات والتقاليد ديالنا حتى حنا راه الراجل اللي كيدير السبوع، حيت المغرب سبحان الله العظيم غير اللي بغى شي حاجة يقول لك راه كاينين في التقاليد ديالنا. فاس عندهم تقاليد، اكادير عندهم تقاليد، طنطان عندهم تقاليد، وبعض المرات غير شي واحد كتبغي ليه شي حاجة الخاطر كيقول لك عنده تقاليد. كيفاش انا نولد ونتعذب ونعيط عاوتاني لخوالي يديروا لي السبوع؟ ما عندي كاع انا علاش نحشم. نكدوا عليا عاوتاني في النفاس، وبحال تقولي انا هو بنيامين نتنياهو العدو ديالهم، ما خصكيش تفرحي، ما خصكيش تولدي، ما خصكيش تكحلي، الا لقاوك غير كحلتي ولا ناشطة ولا ضحكه يخشيو فيك شي هاكي يلا غير اجي وكحل واجي وعكر. بقيت كنصوت نصوت نصوت، وخوالاتي انا ملي كنهضر معاهم 24 ساعة على 24 عاقوا بيا راه مفقوصه.